عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم باك ايكو ويد حفصه لامو. جيسبر تكونوا مزيان. المهم اليوم غادي نديرو شابيتر جديد في ليكونومي جينيرال اللي سميتو لي زاغريغا ايكونوميك. نظرا للطلب ديالكم بزاف ديال الناس قالوا لي بلي عندهم مشكل في هاد لي شابيتر ولا ما عارفينش لي فورمول مزيان، حيت عافاكم هاد لو شابيتر بالنقط ديالو كاملين يكونوا في الوطني، باسكو كاين هي الحساب ولا كنتي عارف القاعده كتكتب القاعده كتجاوب ايتو، وكتكون اون انتربريتاسيون بسيطه سهله اللي غادي نعرفوها حتى هي. دونك ما تنساوش اللي عنده شي سؤال يخليه لي في كومونتير، ديروا لايك اي بارطاجيو مع صحابكم. مرحبا بكم. لو شابيتر 3 من المقرر سميتو لي زاغريغا ايكونوميك دو لا كونطابيليتي ناسيونال، يعني اي كونطابيليتي في العالم تاع الدولة. مثلا في المغرب كيديروا واحد بزاف ديال الحسابات او ما يسمى بلي زاغريغا ايكونوميك باش تعرفوا الحالة الاقتصادية ديال الدولة، يعرفوا اشنا هما الاجراءات اللي غادي يديروا باش يحسنوا مثلا، يعرفوا شحال الربح ديال الدولة، شحال لي ديبونس يعني المصاريف، شحال لو ريفوني يعني المداخيل ديال الدولة. كاع هادشي خصهم ضروري يديروه في اخر كل سنة. Donc la définition: un agrégat économique est une grandeur économique synthétique permettant de mesurer les résultats de l'activité économique d'un pays donné pendant une année. ديما كنحاول نعطيكم واحد لا ديفينيسيون شامله فيها كلشي، حيت هادشي كيتعطى بزاف. مثلا كيقول لك اسكو في فغي فو كيتعطاو هاد الاسئله بحال هكا، وهادو خصك زعما تضمنهم. دونك كيما قلت غراندور ايكونوميك، ولكن ماشي ما تكتبش غراندور ايكونوميك بوحدها، خصك تزيد سانتيتيك لانها تحليليه وتهدف الى التحليل. Généralement, il existe trois types d'agrégats économiques. عندنا l'agrégat de production, c'est le PIB, le produit intérieur brut. L'agrégat de revenus, le revenu national brut, الاقتصاد ديالو هو RNB. L'agrégat de dépenses, DNB, dépenses nationales brutes. Les agrégats de production. Donc اول واحد هو le produit intérieur brut. هذا بتكونوا كتسمعوه بزاف، بتكونوا هضري عليه، سينون كاين اللي بيكون كاع كيعرف ليه. دونك اشنا هو le produit intérieur brut؟ c'est la somme des valeurs ajoutées. يعني مثلا الشركه في الاخر ديال العام كتربح واحد الربح، واحد البينيفيس كيتسمى valeur ajoutée او القيم او لا ريشيس ريال، يعني الغنى الحقيقي. اشنو هي لا فالور اجوتي؟ يعني حيد منها لي زامبو، حيد منها لي زانتيغي اللي كتعطي الشركه، يعني داكشي اللي بصح يعني الحقيقي ديال كتسمى القيمه الحقيقيه برودويت بار دي زاجون ايكونوميك. ولكن ركزوا مزيان، ريزيدون dans un pays donné pendant une année. كيفاش ريزيدون؟ يعني مقيمين في المغرب. مثلا مقيمين، مثلا الا قلت لكم واحد الشركه اصل ديالها فرنسي والمدير ديالها فرنسي، ولكن لو سياج سوسيال ديالها كاين في المغرب. يعني مثلا يعني الشركه كاينه في المغرب، مثلا رونو كاينه في طنجة، هي ماشي مغربيه، ولكن لو بي بي ديالها الربح ديالها كندخلوه في البي بي المغربي، واخا هي ماشي مغربيه ولكن حيتاج ريزيدونت. ولا مثلا الا قلت لكم واحد النصراني اصل ديالو مثلا ايطالي، عنده كيدير شي بيعه وشريه وربح واحد الربح، واش لا فالور اجوتي غادي نديروها في المغرب في البي بي ولا لا؟ غنقول لكم وي غادي نديروها باسكو الي ريزيدون. مزيان، كنتمنى النقطه تكون واضحه. بالنسبه لي فورمول ديال البي بي كاينين جوج، وهاد القضيه ما عارفيناش بزاف ديال الناس وكيوقع لهم مشكل في الوطني. كاين بي بي او كود فاكتور كيتسمى سي اف، بي بي سي اف، او بيان بي بي او كود فاكتور، هو لو كومول دي فالور اجوتي. هذا ساهل، مثلا كيقول لك حسب ليا لو بي بي، كتلقى مثلا سيستيم اغريكول، سيستيم فينانسيي، سيستيم اندستريال، وكتجمعهم يعني كتجمع الربح ديال كاع القطاعات. سيستيم توريستيك يعني كتزيد مثلا كتربح كاع كتجمع الربح ديال كاع القطاعات. ولكن كاين واحد لو بي بي اخر سميتو بي بي او بري دو مارشي. ها هو بي بي او بري دو مارشي، تا هو كنجمعوا لي فالور اجوتي، ولكن كنزيدوا لي زامبو اي تاكس ديال الدوله وكنقصوا لي سيبفونسيون. اشنا هما لي سيبفونسيون؟ هما الاعانات اللي كتعطيهم لينا الدوله، لان الاعانات اللي كتعطيهم لينا الدوله ديجا حسبناهم في الفالور اجوتي ديال لادمينستراسيون، دونك ما يمكنش تحسبوهم ليا جوج المرات. فهمتونا اش بغيت نوصل لكم؟ دونك سي سا، كنديروا لو كومول فالور اجوتي بلس لامبو اي تاكس موان سيبفونسيون.
ولا حيتاش هما في لي دوني شنو كيعطيونا امبو سور لي برودوي نيت دو سيبفونسيون. وداكشي باش القاعده شنو هي الثانيه كيمول فالور اجوتي بلوس او موان. يعني الا كانت امبو سور لي برودوي نيت دو سيبفونسيون موجبه كنديرو كيمول دو فالور اجوتي بلوس امبو سور لي برودوي نيت دو سيبفونسيون. ولا كانت المجموع ديال امبو نيت sur le produit net de subvention كانت سالبه كنديرو cumul valeur ajoutée moins impôt sur le produit net de subvention. هادشي بالنسبه لو بي بي لو برودوي انتيريور بروت بالنسبه للناس لي ريزيدون في المغرب مثلا او لا ريزيدون في واحد الدوله بوندون اون اني. دابا غادي بالنسبه للنوع الثاني من لي زاغريغات دو برودوي او لي زاغريغات دو برودكسيون عندنا لو برودوي ناسيونال بروت. National, ركزوا à la nationale. Le PNP, c'est la somme des valeurs ajoutées produites par des agents économiques nationaux. C'est quoi nationaux؟ زعما الناس اللي عندهم جنسية مغربية سواء كانوا قاطنين بالمغرب أو قاطنين خارج المغرب، يعني المغاربة القاطنين بالخارج. مثلا شركة ديال واحد السيد مغربي الجنسيه ولكن هو كاين في الامريك، يعني كاع داك البينيفيس او لا فالور اجوتي اللي كتربحو ديك الشركه كندخلوه وكنحسبوه في البي ان بي. او مثلا شركه كما قلنا ديال داك النصراني اللي قلنا قبيله وعايش في المغرب، دابا كنحيدوها كنديرو موان وكنقصو كاع ديك لا فالور اجوتي اللي ربحها داك السيد. يعني خصو يكون ضروري ذو جنسيه تاع ديك البلاد او مثلا ذو جنسيه مغربيه، يعني ناس اللي ساكنين ريزيدون او تيريتوار او ا ليكستيريور دو تيريتوار. يعني لا فورمول سينيت هو البي بي، ولكن شنو غادي نقصو بحال اللي قلنا داك النصراني داكشي اللي عنده ولكن في المغرب خصنا نقصوه، يعني موان ريفوني فيرسي ا ليكستيريور ديال الناس اللي ماشي مغاربه كنقصوهم وكنديرو بلوس كاع لي ريفوني ريسو دو ليكستيريور، يعني كاع داكشي تاع الناس اللي رابحينو في المغرب اللي رابحينو خارج المغرب. بيان سور راه كيدخل داكشي للمغرب كنديرو ليه بلوس. دونك هما في لي زاغريغا في الدوكيمون في الناسيونال غالبا باش ما تيكثرش عليكم هاد الحساب تيخافوا التلاميذ يغلطوا في هاد موان او بلوس. اش كيديروا لكم ريفوني نيت دو ليكستيريور سكي في الا كان ريفوني ريسو كبر من الريفوني فيرسي راه كيكون موجب وكتولي القاعده هي بي اي بي بلس ريفوني نت دو ليكستيريور. ولا كان ريفوني فيرسي على ليكستيريور كبر من الريفوني ريسو دو ليكستيريور راه كيكون سالب وكتكون القاعده هي البي اي بي موان لو ريفوني نت دو ليكستيريور. دابا غادي ندوزو لي زاغريغا دو ريفوني ou bien le revenu national brut. هانتوما تاني ناسيونال اجي نشوفوا شنو هو لو ريفوني ناسيونال ونشوفكم واش غادي تقلعوها ولا لا. Donc c'est l'ensemble des rémunérations du facteur travail et du facteur capital. يعني الفاكتور travail يعني الناس les ménages يعني البشر، والفاكتور capital يعني مثلا الفوسفات يعني شي حاجه اللي ماشي humaine. De tous les agents économiques اشنو nationaux d'un pays donné pendant une année. شنو قلت لكم قبيله؟ قلت لكم البي ان بي هو la valeur ajoutée ديال الناس nationaux de tous les agents économiques nationaux. ودابا شنو بحال كنعاودو نفس الديفينيسيون. اذا اشنو طاح لكم في بالكم؟ راه الا قالوا لكم حسبوا لي لو ار ان بي راه هو نيت لو بي ان بي. علاش؟ حيت لا فالور اجوتي اشنو تكون بالنسبه للمغرب مثلا؟ راه مدخول، راه ربح بالنسبه ليه. دونك لو ار ان بي ايت ايغال لو بي ان بي، حيتاش بزاف كيقول لك حسب لي لو ار ان بي كتمشي للدوكيمون ما كتلقى لا ريفوني عاطينو ليك لا والو، ولكن كتلقاهم عاطينك لو بي ان بي. يعني اش تقول لهم؟ اون سي كو ار ان بي ايت ايغال بي ان بي، دونك راه ار ان بي هو القيمه تاع البي ان بي. ولا بعض المرات دونك مادام ار ان بي ايت ايغال بي ان بي سكو سا فا دير كو ار ان بي يساوي بي اي بي بلوز او موان ريفوني نت دو ليكستيريور. وهادي كتعطى بزاف ركزوا عليها حيت كيعطيوكم واحد لي دوني اللي ما فيهم كاع ريفوني ولكن هما باش كيتحسبوا الار ان بي. دونك الا بغينا نحسبوا ار ان بي كنديروا بي اي بي بلوز او موان ريفوني نت دو ليكستيريور. ابري دابا غادي ندوزو النوع الثاني من لي زاغريغا دو ريفوني وهو لو ار ان دي بي، لو ريفوني ناسيونال ديسپونيبل بروت.
خصنا نعرفوا بعدا اشنا هو الفرق بين هاد الريفوني ناسيونال بروت والريفوني ناسيونال ديسپونيبل بروت. دونك غنقراو لا ديفينيسيون ونحاولوا نشرحوها. Le RNTB est l'ensemble des revenus travail capital, ولكن شوفوا شنو زدنا, et transfert de tous les agents économiques nationaux d'un pays pendant une année. ترانسفير, شنو ترانسفير؟ يعني حنا كنعرفوا بلي مثلا المغاربه القاطنين بالخارج كيصيفطوا لعائلاتهم الفلوس. اغلبيه ديال الناس كيصيفطوا لعائلاتهم الفلوس, فلوس العيد, فلوس باش يعيشوا, فلوس الناس اللي كانوا مرض, يعني تو سا سابيل ترانسفير. وتاني الناس اللي ماشي مغاربه وعايشين معنا هنا, مثلا افارقه او ايطاليين او امريكيين, كيصيفطوا لعائلاتهم الفلوس, يعني كيتسموا دي ترانسفير فيرسي. يعني شنو خصنا نديرو؟ اشنو نديرو؟ كنديرو بي بي plus ou moins revenu net de l'extérieur plus ou moins transfert net de l'extérieur. يعني ديما كنزيدو les revenus reçus de l'extérieur وكنزيدو le transfert reçu de l'extérieur وكنقصو les revenus versés à l'extérieur وكنقصو les transferts versés à l'extérieur باش يولي عندنا داكشي هي ناسيونال. دونك راني شرحتها مزيان. بعض المرات كيعطيوكم كيجمعوهم لكم كيقول لكم revenu et transfert net de l'extérieur, كتجيو نفس القاعده PIB plus ou moins revenu et transfert net de l'extérieur. دونك دابا غادي ندوزو للحاجه الثالثه. تعرفوا مزيان كل RNTB كيتحسب بطريقه اخرى وعنده قاعده اخرى. شي بعض المرات كيقول لك حسب لي RNTB وهذا الشيء اللي في هاد لا فورمول ما كتلقاهش كاع, ولكن كاينه قاعده اخرى اللي كنخدموا بها. انا غنسولكم دابا قبل ما نوريكم القاعده. فاش تيكون عندنا ان ريفوني كنديرو منه جوج ديال الحوايج, يا اما كنكونسوميوه يا اما كنخبيه. مثلا انا عطيتك واحد 1000 درهم, يا اما غادي تمشي طبا كامله غتمشي تاكلها وتشربها وتشري حوايج, يا اما غادي تخبيها, يا اما تقدر تاكلها تاكل شي شويه وتخبي شي شويه, تاكل 500 درهم وتخبي 500 درهم, ياك بعدا متفقين. دونك الا جينا RNTB est égal consommation finale nationale plus épargne nationale brute. عقلوا عليها مزيان. يعني RNTB est égal consommation finale nationale plus épargne nationale brute. حيت كيما قلت لكم فاش تكون عندنا ان ريفوني ناسيونال ديسپونيبل بغيت, يا اما كنكونسوميو يا اما كنيبارنيو. وخصكم تعرفوا حيت الا شفتوا مزيان ما كتبش لكم كونسوماسيون عادي, كتب لكم كونسوماسيون فينال ناسيونال, يعني كتجمع la consommation des ménages وكتجمع la consommation des administrations. علاش كتبت لكم وديطايت لكم في هذه القضيه؟ باسكو بعض المرات كيقسموهم لكم في لي دوني باش بالعاني يشوفوا شكون اللي فاهم وشكون اللي ما فاهمش. كتلقى الكونسوماسيون دي ميناج في جهه والكونسوماسيون دي ادمينستراسيون في الاخر. كيشوفوك واش بغيتي تجمعهم ولا ما تجمعهمش. خصك تجمعهم حيت حنا كتبنا لك الكونسوماسيون فينال ناسيونال. ودونك من هاد القاعده هادي نقدروا نجبدوا بيان سور الاخرين. دونك بحال القاعده الثلاثيه كونسوماسيون فينال ناسيونال تيغال RNTB, كندوزو لي بار ناسيونال بروت لهاد الشيء كيولي موان ايبار ناسيونال بروت, ولا بغينا لي بار ناسيونال بروت كنديرو ايتيغال RNTB موان كونسوماسيون فينال ناسيونال. حيت هما راه كيعطوكم تحسبوا لي بار وكيعطوكم تحسبوا الكونسوماسيون فينال ناسيونال, وخصكم تكونوا عارفين هاد القاعده هادي. وديما نتوما باش تبينوا راسكم فاهمين كتبوا هاد القاعده الاولى. On sait que RNTB est égal consommation finale nationale plus épargne nationale brute. Donc, maintenant, épargne nationale brute est égal RNTB moins consommation finale nationale. J'espère que vous fahmtي مزيان. غادي ندوزو les agrégats de dépenses. Les agrégats de dépenses نعم سيدي où ça s'appelle DNB, يعني le dépense nationale brute. شنو هي la définition ديال هذا؟ C'est l'ensemble des dépenses des agents économiques nationaux. يعني المصاريف ديال الناس, داكشي اللي كنصرفوا, داكشي اللي حنا مثلا الاستهلاك, شحال من حاجه تاع الناس المغاربه مثلا او اللي عندهم الجنسيه ديال واحد الدوله, سواء كانوا ساكنين في ديك الدوله يعني au territoire ou bien à l'extérieur du territoire, sous forme لينا من جوج ديال الحوايج. قلوا لها مزيان. sous forme de consommation ou d'investissement d'un pays pendant une année. علاش؟ حيت انا الا قلت لكم الديبونس, اشنا هو الديبونس, اشنا المصروف. الا سولتك اشنو كدير بالمصروف نتا ديالك, كاين اللي يقول لي كنكونسوميه يعني كناكلو, كاين اللي كيقول لك كنستثمر به
يعني مثلا هاد 1000 درهم اش غدير بها؟ كاين اللي يقول لي غادي نمشي ناكلها دابا، كاين اللي يقول لي نمشي نحل بها واحد ندير بها شي كروسه نبيع بها. فهمتوني دابا اش بنوصل لكم؟ يعني هادشي بسيط خصكم تفهموه باش تحفظوا القاعده بطريقه بسيطه. الا كنتو فاهمين كتحفظوا بطريقه بسيطه. دونك DNP est égal consommation finale nationale. كما كنقول لكم ديما الكونسوماسيون فينال ناسيونال فيها الكونسوماسيون دي ميناج وفيها الكونسوماسيون دي ادمينستراسيون. والانفستيسمون ناسيونال كينقاس فيه جوج ديال الحوايج، عقلوا عليهم مزيان. فيه لو FBCF la formation brute de capital fixe ou plus ou moins variation de stock. ديك variation de stock بعد ما كيعطيوها لكم، الا عطاوها لكم موجبه كديروا plus variation de stock، عطاوها لكم سالبه كديروا moins variation de stock، ما عطاوهاش لكم راه الانفستيسمون هو FBCF، هو la formation brute de capital fixe. ومثلا شي بعض المرات اش كيقولوا لكم؟ كيقولوا لك حسب لي الانفستيسمون ناسيونال. كاين اللي كيقول انا كاع ما عندي القاعده الانفستيسمون ناسيونال وكيفاش وعلاش. اسيدي اني بالعاني انا درت لكم ليها بحال هكاك، حيت الانفستيسمون ناسيونال est égal FBCF plus ou moins variation de stock. واللي خصكم تعرفوا وتعرفوا مزيان كو هاد الكونسوماسيون فينال ناسيونال بلس FBCF plus ou moins variation de stock كتسمى لا دوموند انترن، الطلب الداخلي بالنسبه مثلا للمغرب. لا دوموند انترن عقلوا عليها مزيان. هادشي بعض المرات كيقول لك حسب ليا لا دوموند انترن ياك، وانت ما كتعرفش شنو هي لا دوموند انترن، وراه هي DNP هي لا ديبونس ناسيونال بروت. عقلوا عليها مزيان. دابا غادي نمشيو لا دوموند فينال DF سي لا سوم دو لا دوموند انترن. شنو هي لا دوموند انترن؟ يلا جاوبوني شنو قلنا؟ هي CFN plus FBCF plus ou moins variation de stock et la demande externe. شنو هو لا دوموند اكسترن؟ الا سولتكم هما الصادرات. اش كنصدروا؟ اش كيطلبوا منا دوك الناس اللي لهي؟ كيطلبوا منا مثلا المطيشه كنصدروا عليهم، كيطلبوا منا الزيتون كنصدروا عليهم. انتم عارفين بلي المغرب فلاحي، يعني كنصدروا بزاف داكشي تاع لاغريكولتور. دونك الا قلت لكم شنو هي لا فورمول غادي تقولوا لي هي لا دوموند انترن كما قلت قبيله كونسوماسيون فينال ناسيونال بلس FBCF بلس او موان فارياسيون دو ستوك بلس لا دوموند اكسترن هو ليكسبورتاسيون، هي اكس هي ليكسبورتاسيون. دابا خصكم تعرفوا واحد القضيه اخرى ومهمه بزاف. شي بعض المرات كيعطيوك هاد لي دوني، مثلا حسبتي لهم الدوموند فينال، حسبتي لهم DNP اي تو، واحد شويه كيقول لك حسب ليا البي بي، كيقول ما كتلقاش لا سوم دي فالور اجوتي، ما كتلقاش كيفاش يعني ما كتلقاش كيفاش تحسب. ايوا ها هي الطريقه. حنا شنو قلنا؟ شنو هو البي بي؟ بي بي هو لا فالور اجوتي، يعني لا ريشيس ريال دو تو لي اجون ايكونوميك. دونك كيما قلنا البي بي هو لا ريشيس ريال دو تو لي اجون ايكونوميك بوندون اون اني. ودابا انا الا جيت الا درنا على حسب الطلب هو لا دوموند انترن بلس لا دوموند اكسترن. حيت قلت لكم هاد الفالور اجوتي مناش كتكون مناش من طلب. غتقول لي راه كاين طلب داخلي الناس كيطلبونا في المغرب وكاين طلب خارجي. غنقول لك شنو هو الطلب الداخلي؟ تكتب لي القاعده. غنقول لك شنو هو الطلب الخارجي. عقلوا عليها مزيان. في البي بي ما كنديروش اكسبورطاسيون، لا كنديروا اكسبورطاسيون مو امبورطاسيون باش يخرج لينا لا فالور ريال. مثلا سيدي بحال كيوقع للمغرب مثلا حنا كنامبورطيو اكثر ما كان اكسبورطيو، يعني كنستوردوا المواد كنجيبوهم من عند الخارج اكثر ما كنصدروا. كيف حنا خاسرين ديما كيكون عندنا موان، تما كيكون عندنا هاد كيتسمى سولد كوميرسيال. اكسبورطاسيون مو امبورطاسيون كتسمى سولد كوميرسيال، ديما كيكون عندنا ديفيسيتير ça veut dire سالب، او كيتسمى لا دوموند اكستيريور نيت. ديما فاش كتسمعوا نيت عرفوا راه هادي ناقص هادي. دونك هي هادي القاعده. والا بيان انا قال لك جبد لي الدوموند انترن وانت ما عندكش هاد الكونسوماسيون فينال وما عندكش هاد FBCF وما عندكش هادشي كامل، شنو غدير؟ كتبقاو كتلعبوا بالقواعد. لي زاغريغا ايكونوميك كتبقى كتلعب بالقواعد. اش كدير دوموند انترن تيغال بي بي موان اكسبورطاسيون بلس امبورطاسيون. هاد بي بي هاد نديرو بحال القاعده هي بي بي بلس دوموند تيغال
demande interne plus demande externe. يعني شنو هي الدوموند انترن؟ هي بي بي موان demande externe. الا درنا موان demande externe بتولي هي بي بي موان اكسبورتاسيون بلس امبورتاسيون. جيسبر تكونوا فهمتوني مزيان. دابا غندوز لواحد الطابلو مهم بزاف وكيسهل الامور. سي بور سولا انا درتو ليكم كيتعطى في الوطنيات بزاف. كيقول لك اشنا هما لي زومبلوا واشنا هما لي ريسورس. غادي نديروه ونشوفوا. دونك لي زومبلوا يعني اش كنستخدموا او ما يسمى بلا دوموند فينال، و لي ريسورس او ما يسمى بلوفر فينال. دوموند فينال لي زومبلوا يعني اش كنديروا؟ يا اما كنكونسوميو كتسمى لا كونسوماسيون فينال ناسيونال، يا اما كنستثمروا يعني اف بي سي اف و فارياسيون دو ستوك، يا اما كنصدروا. هادو هما ثلاثه اربعه ديال الحوايج اللي كنخدموا بهم. يا اما كنكونسوميو، يا اما كنستثمروا، يا اما كنصدروا. والغوسورس يعني لا بي بي ديالنا داكشي اللي كنستافدوا منه، والامبورطاسيون يعني داكشي اللي كنستوردوا. هما اللي عندنا يعني عندنا البركات ديالنا وما يسمى بلا ريشيس غيال ديالنا او ما يسمى بي بي، وعندنا داكشي اللي كنستوردوا. ديما خص يكون توتال امبلوا تيغالا توتال ريسورس باش تكون عندنا ليغاليتي باش. ولكن حنا بطبيعه الحال مثلا في المغرب راه ما عندناش هاد ليغاليتي. دابا نجي نشوفوا واحد القضيه اخرى زوينه باش تفهموا. الطابلو الثاني انا غنسولكم دابا. الناس اللي قراو ليكونومي في سيزيام غادي يعرفوا بلي لا فالور اجوتي هي برودكسيون و كونسوماسيون ياك. وشنو هو البي بي؟ هو الكوميل فالور اجوتي. سا فو دير هو الكوميل برودكسيون موان كونسوماسيون ياك. الا جيت عندكم وقلت لكم مثلا انا بغيت نزيد في هذا الطابلو هنا كونسوماسيون وهنا كونسوماسيون، واش غتبدل شي حاجه؟ ما غيتبدل والو حيت كاينه ليغاليتي. اوكي نزيدو كونسوماسيون تما وغنزيدو كونسوماسيون هنا. الا حنا عندنا برودكسيون مون كونسوماسيون زائد كونسوماسيون يعني كونسوماسيون بتمشي. يعني كما كتلاحظوا الطابلو كتولي عندنا فيه برودكسيون امبورطاسيون كونسوماسيون هذيك اي زعما انترميديير كونسوماسيون فينال اف بي سي اف فارياسيون دو ستوك اكسبورتاسيون. سا فو دير الا بغيت البرودكسيون هذه درتها لكم حيت عندنا كيقول لك حسب ليا لا برودكسيون. هنا حنا كنحاولوا نقراو البروغرام كاملو باش تكونوا عارفين لي ديتاي. دونك برودكسيون تيغال كونسوماسيون intermédiaire plus consommation finale nationale plus FBCF plus ou moins variation de stock plus exportation moins importation. j'espère تكون واضحه. نشوفوا الفقره الرابعه من الدرس ديالنا وهي لي راسيو. هاد لي راسيو مهمه بزاف، غادي نشرحوها بطريقه بسيطه وغادي تفهموني. حيت كيعطيو ديما السؤال كيقول لك واش هاد الانفستيسمون شحال القيمه الحقيقيه، شحال الغيسات غيال ديستيني على انفستيسمون. فهمتوني اش بنوصل لكم؟ خصك تحسب لو طو دانفستيسمون. يعني هو اف بي سي اف على بي اي بي في 100. مثلا عطانا 30%. اش كتقول 30% دو لا ريشيس غيال ديال القيمه الحقيقيه المغربيه دو لا ريشيس غيال ماروكان اي ديستينا على انفستيسمون. يعني الا مشينا للبي بي ودرنا واحد بحال كي قلنا بحال كنقولوا مثلا واحد الراس مبياني غادي نلقاو 30% ديال القيمه ديالو كنمشيو كنانفستيو بها. مثلا واحد 5 الملاير حنايا كنديروا فيها الانفستيسمون. لو تو ديبارن يعني انا جيت سولتك قلت لك هاد المغرب هذا شحال كيبارني، قول لي هاد البي بي شحال فيه ديال ليبارن. اش كدير ثاني؟ كدير او ان بي على البي اي بي في 100 تيغال باغ اكزومبل 20%. كتقول 20% دو لا ريشيس غيال اي دو لا ريشيس غيال ماروكان اي ديستيني على ليبارن. فهمتوني؟ مثلا يقدروا يعطيوك كونسوماسيون فينال بحال كي شفنا دابا في هاد ليكزامبل. اش كدير كونسوماسيون فينال ناسيونال على البي بي في 100. مثلا عطاتك 60%. شنو غنديروا؟ حاولوا تجاوبوني عاد باش 60% دو لا ريشيس ايكونوميك ريال ماروكان اي ديستيني. تقدر تكتب على كونسوماسيون فينال ناسيونال، ولكن كما قلنا قبيله شنو هي لا كونسوماسيون فينال ناسيونال؟ هي لا كونسوماسيون فينال دي ميناج اي دي ادمينستراسيون بوبليك. علاش انا ديطاييت ليكم؟ حيتاش المصحح فاش كيشوفك انت ديطاييتي ليه وحطيتي ليه بحال هاد اللعيبات كيعرفك فاهم، يعني كيخدم معاك الورقه حتى الا غلطتي كيتساعد معاك. فهمتوني اش بنوصل لكم؟ دابا غندوزو لواحد الحاجه اخيره في الدرس ومهمه بزاف. هذه واخا تعطات في هاد لي زاغريغ ايكونوميك ولكن كتكون في جميع لي شابيتر ديال ليكونومي، وفي الناسيونال كتلقاو واحد 5 المرات محطوطه. اش كيقول لك واش في السؤال مثلا كيقول لك واش الكونسوماسيون فينال حققت واحد التطور من هاد السنه للسنه القادمه ولا لا، واش نقصات ولا ما نقصاتش. ولا كيقول لك مثلا
مثلا calculer l'évolution de ما نعرف شنو لو شوماج. كيقول لك لو شوماج واش تزاد ولا نقص، راه بهاد الطريقه باش كتحسبوه. كيقول لك مثلا لانفلاسيون واش تزادت ولا نقصات، يعني راه كما قلت لكم هاد لانديس كيتسمى لانديس سامبل. ماشي غير في هو هذا، ما كيكونش غير في لي زاغريغا ايكونوميك، مي كيكون في جميع الدروس ديال ليكونومي جينيرال. دونك بور ميزوري ليفولوسيون دان اغريغا، شنو هي ليفولوسيون؟ يعني يا اما يقدر تكون اوغمونطاسيون يا اما تقدر تكون ديمينيسيون. En période T1 par rapport au même agrégat, يعني نفس مثلا الا قلت الشوماج راه الشوماج عاوتاني، ولكن par rapport T0 يعني الشوماج في 2020 par rapport على الشوماج في 2021، البي بي في 2020 par rapport ل 2021، يعني كتكون نفس لاغريغا ولكن المده اللي هي لو تي ولا لو طون كيختلف، كيكون طون 0 و طون 1. اي نو تي اي اس او لا لانديس سامبل اش كنديرو بي بي تي 1 يعني ديال هاد العام على البي بي تي 0 يعني ديال داك العام اللي فات. مثلا انا عطيتكم هنا اكزامبل بالبي بي حيتاش هنا كنخدموا على لي بي بي، ولكن كما قلت لكم راه كيخدم في الانفلاسيون في الشوماج في لي زيشانج اكستيريور تو فوا 100 بيان سور باش يعطينا واحد لو طو. دونك افيك البي بي بيان سور كما قلنا البي بي هو البرودوي انتيريور بروت. T0 c'est l'année de base, l'année de base. T1 c'est l'année actuelle. يعني مثلا ليس نقدر نقول لك لاني دو باز هي 2006 وحسب ليا ديال 2012 شنو غادي دير؟ ما غاديش تي 2011 في تي زيرو، غادي دير ليا لاني دو باز. فهمتوني؟ سي ليس كبر من 100 l'agrégat a marqué une augmentation. يعني شنو كتقول PIB a marqué une augmentation de كتكتب ديك القيمه اللي تعطاتك dans la période 2016 par rapport à l'année de base 2006. إلا كان ليس صغر من 100 l'agrégat a marqué une baisse ou une diminution de كذا كذا dans l'année كذا كذا par rapport à l'année de base 2006. Si l'IS est égal à 100, l'aggrégat a resté stable dans l'année مثلا 2020 par rapport à l'année de base 2006. صافي فوالا. ابري دابا غادي نديرو واحد ليكزامبل، واحد التمرين باش تفهموني. غادي نخدمو ليكزارسيس حيت كما ديما كنقول لكم تفهموه بدون اكزارسيس راه ما فاهمه ما والو. دونك عطاونا لي دوني ديالنا ديما هكا كيعطيو اغلبيه كيعطيوهم في ان طابلو باش يكون الحساب بسيط. دونك ressources دون بيان سور حنا راه عارفين شنو قلنا قبيله، قلنا كاين ressources وكاين emploi. هانتوما شنو قال لك ressources دون importation دي بيان اي سيرفيس. دابا الريسورس فيهم 1190 وهما عطاوكم لي دوني ديال امبورطاسيون دي بيان اي سيرفيس فيهم 390 ياك. ان امبلوا دون يعني المجموع ديال لي زومبلوا هو 1190 ولا لاحظتوا راه التوتال امبلوا تيغالا توتال ريسورس 1190. اف بي سي اف كتساوي 245، فارياسيون دو ستوك كتساوي 42، كونسوماسيون فينال ناسيونال كتساوي 618. Calcule le PIB au prix de marché. شنو قلنا قبيله على PIB au prix de marché؟ يعني خصو يكون cumul valeur ajoutée ولا المهم، ولكن خصنا نزيدو بلوز او موان ان بو نيت. الا شفنا هنا ما كاينيش لي زامبو، دونك عادي نحسبوا البي بي ديالنا بطريقه بسيطه. الا جينا نشوفوا الطريقه كيفاش نحسبوا البي بي تقريبا عندنا ثلاثه. الا جينا نحسبوه بديك الطريقه ديال كوميل فالور اجوتي كاين هنا شي فالور اجوتي ما كاينش. الا جينا نحسبوه من لو ريفوني حيت عارفين باللي ار ان بي تيغال بي بي بلوز او موان ريفوني نت دو ليكستيريور، يعني نقدروا نديرو نحسبوه تما نديرو مثلا تيغال بي بي ونديرو ار ان بي لهاد الجهه ونحسبوها. الا جينا نحسبوه بلي ديبونس نحسبوه بالديبونس ما يمكنش حيت ما عندناش لي زيكسبورطاسيون، ياك شتو لي دوني ما عندنا امبورطاسيون. دونك اشنو غنديرو داك الطابلو اللي وريتكم قبيله وقلت لكم مهم وشحال من حاجه بهاد الطريقه باش غادي نخدموه. شتو الطابلو عندنا توتال ريسورس اش فيه بي بي وفيه امبورطاسيون، وحنا عندنا امبورطاسيون وعندنا لو توتال ريسورس يعني نقدروا نحسبوه، وعندنا توتال امبلوا وحنا عارفين بلي توتال امبلوا تيغال توتال ريسورس. اذا غادي نشوفوا الكوريجي PIB est égal total ressources moins total emploi. علاش؟
حيت total ressources اش في بي بي و importation و importation عندنا لي دوني ديالها. دونك شنو غنديرو؟ غادي نديرو total ressources moins importation. الا حيدنا l'importation شنو غيبقى؟ غادي يبقى البي بي. دونك 1190 ناقص 390 800. وواحد الحاجه مهمه ما عمركم ما ديروا الحساب بلا ما ديروا حدا العمله، يعني مليار ولا الا كانوا كيخدموا بالمليون، راه الا درتي 800 بلا والو 800 ريال ولا 800 درهم ولا شنو غيضرب لك على داكشي. نشوفوا السؤال الثاني. déterminer le montant des exportations marocaines en 2011. قلت لكم انا ناقص. الا كنتو كتفكروا كي كنفكر انا ومشيتو معايا بلي ديتاي راه غادي تفكروا غادي تقولوا هادشي راه ناقص. قلتها لكم انا قبل ما نشوف السؤال. دونك déterminer le montant des exportations. اشنو غنديروا؟ يلا فكروا معايا. حنا عارفين لو طابلو، جو معايا تاني لو طابلو. اشنو هو التوتال امبلوا؟ هو الكونسوماسيون فينال ناسيونال بلس اف بي سي اف بلس فارياسيون دو ستوك بلس اكسبورتاسيون. وحنا عندنا لو توتال امبلوا، يعني كاع هاد لي دوني عندنا خاصنا ناهي اكسبورتاسيون. سكيف غادي نديرو معادله ونخرجو منها اكسبورتاسيون. هانتوما total emploi égale la consommation finale nationale plus FBCF plus variation de stock plus exportation. كنحولو حتى كنخليو الاكسبورتاسيون بوحدها في جهه. كنحسبوا الحساب ديالنا نورمال. 1190 ناقص 905 هي 235 مليار درهم. عندكم تاني تنساو العمله. المهم كنتمنى التمرين تكونوا خدمتوه عاد باش نشوفوا الكوريجي. دابا غندوزو لاكزرسيس واحد اخر حتى هو بسيط وزوين. لي زيليمون كيما كنقول لكم ديما كيعطيو لي دوني من الطابلو. دونك ressources emploi de biens et services au prix de marché en millions de dirhams. شتي هما عطاوكم العمله مليون دو درهم. دونك عطاونا البي بي، عطاونا l'importation, dépenses, BCF, variation de stock, exportation. Calculer le PIB et la DNP et la demande finale. يا la DF. دونك دابا الا جيت نسولكم كنقول لكم حسبوا لي البي بي من هنا اش غادي ديروا؟ بيجو ديروا ديك ديال الفالور اجوتي ما يمكنش. بيجو ديروا من الريفوني من الار ان بي ولا ار ان دي بي ما يمكنش. ما عندناش لي دوني يعني نخدموها بلا ديبونس كي درنا في الاخر. دونك ما عندنا ليكسبورتاسيون عندنا لامبورتاسيون. دونك اشنو قلنا في اشنو هو البي بي؟ هو الدوموند انترن بلس الدوموند اكسترن. الدوموند انترن هي الكونسوماسيون فينال بلس اف بي سي اف كما كتشوفوا الكوريجي بلس اف بي سي اف بلس فارياسيون دو ستوك. هذا هو الدوموند انترن. والدوموند اكسترن هي اكسبورتاسيون موان امبورتاسيون. كنعمروا لي دوني ديالنا نورمال. في الاخر غادي تعطينا 688,843 مليون دو درهم. نمشيو دابا للدي ان بي لا دوموند ناسيونال بروت. حنا كنعرفوا بلي لا دوموند ناسيونال بروت هي الكونسوماسيون فينال ناسيونال بلس اف بي سي اف بلس فارياسيون دو ستوك. يعني كنطبقوا تاني العلاقه كنهزو لي دوني من الطابلو ديالنا وكنحسبوها نورمال. غادي تعطينا 782,158 مليون ديال الدرهم. ابري عندنا لا دوموند فينال. اشنو قلنا قبيله على لا دوموند فينال؟ قلنا هي نيت لا دوموند انترن ولكن كنزيدو هي اكسبورتاسيون ما كنديروش حيتاش الا درنا لا دوموند فينال نيت عاد اش بيدير لي اكسبورتاسيون مو امبورتاسيون. اما الا كانت هي لا دوموند فينال كدير بلس اكسبورتاسيون. دونك حنا ديجا الا جيتو فكرتو معايا واحد شويه بالدماغ راه دوموند فينال هي دي ان بي بلس اكسبورتاسيون. حنا دي ان بي ديجا حسبناها دونك ما كاينلاش تعاودوا ديروا كاع لي مونطون. في الاخر غادي تعطيكم 100 مليون و 34,962 مليون ديال الدرهم. جيسبر تكونوا فهمتوا الدرس مزيان. تكونوا فهمتوني مزيان. ما تنساوش ديروا لايك وتخليوا لي كومونتير زوين. اي سؤال ما فهمتوش خليوه لي في كومونتير. نتلاقاو في فيديو جديد اي على بروشين. ما تنساوش تبارطاجيو لاشين مع صحابكم وتقول لهم يديروا ابوني. يلا تهلاو ليا فراسكم.